صار في تصويت بالمجلس النيابي واعتمد نصاب ال 86 بالدورة الثانية من الانتخاب، سألت أنا بأي مادة هيدا الشيء موجود. طلعت المادة بوقتها مادة إجرة من الشباك. دولة الرئيس بأي مادة بالنظام، بأي مادة اللي عم مادة إجرة من الشباك؟ دولة الرئيس نحن نسمع منك وبنحفظ. اقرا الدستور يا لا أنا قريته كثير منيح. اقرا الدستور. أنا قريته كثير منيح دولة الرئيس. دولة الرئيس بس قلنا على أي مادة عم تستند؟ تشرف لعندي بحكي أنا وياك. لا كلنا بحاجة نعرف على أي مادة عم تستند. دولة الرئيس هيدا هيدي قوية يا سامي حبيبنا، إلك مني كل الاحترام. الرأي اللي أبديته من قبل شوي للزميل سامي جميل، على أي مادة دستورية أسندته؟ سبق إني جاوبت على السؤال. يلا مادة إجرة، مادة إجرة. أنا مني هون جاي أعمل مشاكل أبدا.